فكرة زوينه. اما بالنسبة للجزائريات، عادتهم اختي فين ما كنمشي المناسبة جزائرية ضروري من الحلوة ديال البواطه تكون بالطبع والهمه والشان. اما الحلوة ديال دوازاتي هي دي اللي كتشوفي فيها. بالنسبة اللي ما فهمش الفيديو، هو هاد الكرغوليه دايرة راسها مغربية وكتقول لنا كيفاش كيكونوا العراسات الجزائرية. هاد الكرغوليه كيسحبتها حنا مكلخين للدرجة ديالهم باش انها تنطال علينا هاد الحيلة هادي، زعما كما كتنطال عليهم هما الحيلة اللي كيدير لهم النظام العسكري ديالهم. كما كتشوفوا هنايا زعما كتوصف لنا في الحلويات ديالهم وفي الطريقة ديال التقديم ديالهم. دابا عط الله، واش عمركم شتي شي عرس مغربي فيها التخربيق هذا؟ واش كاين شي عرس مغربي غيديروا فيها التخربيق هذا؟ واش حنايا كنقدموا في العراسات هاد الكمية المحدودة ديال الحلويات وبهاد الطريقة هذه؟ باش تعرف ان الكراغيله عندهم 10 في عقل واحد، ما عرفتش تكذب الكذبة، بغات تكذب ولكن ما عرفاش تكذب. حنا ما عندناش اولا هاد الانواع ديال الحلوى هادي، وما شرفناش اصلا تكون عندنا هاد الانواع ديال الحلوى هادي، حنا كبار من هاد الشيء. ولاحظتوا في جميع les pages ديال الجزائريين كيديروا هاد القضية هادي، كيجيبوا شي مغربي باش يشكر في زعما هما كيمثلوا انه مغربي، هو كيكون جزائري. الا لاحظتوا غير في الهضرة ديالها والجمل اللي كتستعمل ما كنستعملوهمش حنا المغاربة، وكيديروا هاد القضية ديما، كيجيبوا مثلا شي حلوة ولا شي زليل ولا شي حاجة وكيهضروا بصفة المغربي. مثلا كيقولوا انا مغربي وعمري شفت هاد الزليج مثلا في المغرب، انا مغربي وعمري شفت هاد الحلوات في المغرب. زعما راه هادشي ماشي ديالنا ود الجزائر، وحنا طبعا ما غتنطاليش علينا هادشي، والعالم كامل ما غتنطاليش عليه هادشي، حيت حنا عارفين منين جينا وما عارفين راسهم منين جاو. كما كتشوفوا حتى الكاس اتاي هما ما عندهمش اتاي في التاريخ ديالهم، ما عندهمش اتاي، هما كانوا مستعمرة فرنسية، كان كيشربوا فقط القهوة. وكما كتشوفوا حتى ديك اتاي اللي كيشربوه شربينه في كاس ديال الاتراك، يعني شعب ما عندوش حتى حاجة ديالو، كلشي واخدينو من المستعمر، وكيجيو يكذبوا علينا ويخربقوا علينا وباغيين يدخلوا معنا في اي حاجة. نحطهم لك باش تديهم معاك لدارك، وهذه هي اللي كتاكلي في الصاله. شوفي هاد الكعكه على مزيناتو. تخيل اخي نتايا في عرس وتاكل بحال هاد الكعك هذا، واش ماشي حشومه؟ واش انا جالس نفطر ولا جالس باغي ناكل في عرس؟ الحلويات ديالهم شوها، وكيهضروا على ان مغربية زعما وهاد الحلوة حبيبتي بقى فيها الحال حيت ما عندهاش هادشي في المغرب. دابا واش كان كمغربيه مثلا ولا كمغربي غيبقى فيها التخربيق؟ ما عندناش. واش خلاو جميع الحلويات الواعرين في العالم، وقال لك زعما هاد الفكرة ديال هاد البلاطو هذا ولا هاد البواطه هي اللي خاصنا في المغرب. حنايا عندنا les plateaux ديالنا، عندنا العدد ديالنا، حنايا ما نتلاحوش لهاد التخربيق هذا.